السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي قناة الطبخ المغربي، مع التجميل لأم إيمان. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم إن شاء الله غادي نقدم معكم واحد الوصفة لعلاج السعال أو الكحة اللي كتستعصي وما كتبغيش تحيد وخا ديروا معها الدواء. هاد الوصفة راه فعالة 100% ومجربة من طرفي. غير صيبوها، راه كنصايبها لوليداتي، راها زوينه بزاف، راها لجميع الفئات العمريه كتصلح. تبعوا معايا خطوه بخطوه باش تنجح معكم هذه الوصفه، وتبعوا الفيديو حتى الاخير لانني نوريكم الطريقه في الاخير تاع الفيديو كيفاش كتستعملوها. غنخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. وبالنسبه للناس اللي عاد كيدخلوا عندنا جديد القناه، كنتمنوا منهم يشتركوا معنا في القناه، ديروا ابوني، ديروا جيم، فعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد من القناة. بالنسبة للوصفة اللي غادي نصايب معكم ان شاء الله لهذا النهار، كنحتاجو تقريبا هنا عندي شي 20 حبة ديال الشريحة او التيل المجفف. هذه شريحة بلدية، يمكن لكم تصايبوا حتى البيضة. وعندي هنايا تقريبا شي 20 فص ديال الثومه متوسطين. هاد الثومه الحمراء من الاحسن الا كانت الثومه الحمراء، هانتوما كتشوفوا معايا متوسطين، ما صغارش ما كبارش. وعندي هنا كاس ديال الماء فاش غادي نطيب. وبالنسبه للزيت البلديه راه غادي نشوف شحال غادي ندير من معلقه، 3 ولا 4، داكشي اللي احتاجت ليا الخلطه. وبالنسبه للزيت البلديه غندير حتى الاخير. دابا غادي ناخذ واحد الطنيجره فاش غادي نطيبها. يمكن لكم ديروها الا كنتو زربانين، يمكن لكم ديروها بالكوكوط. انا غنديرها في الطنيجره حقاش ما زرباناش. غادي نشعل عليها البوطه بشويه. واصلا حتى الكوكوط عندي صغيره مشغوله دابا راني خدامه بها. غادي نديرها في الطنيجره كما قلت لكم. كندير الشريحه من التحت، كنرتبها على هذا الشكل. وكندير ديك الفصوص الثومه هنا في الوسط. الثومه راه ما تخافوش منها، واخا بانت لكم كثيره. ملي كطيب كندير الثومه مقشوره، ملي كطيب راه كتفقد داك الجهد ديالها ديال الريحه، وكتكون زوينه بزاف في المذاق وكتواتى هي. وهاد الشريحه بالنسبه للكحه راه دواء سبحان الله العلي العظيم، العلاج بسرعه. مع الثومه راه كتكون اونتيبيوتيك، راه فيها بزاف الحوايج اللي مزيانين، زائد التين والفوائد ديالو كلكم راه الانسان راه تيعرفهم، مذكوره في القران. دابا غادي ندير هاد الكويس. الا درتو في الكوكوط تقدروا ديروا غير نص كويس، لان الكوكوط بسرعه غادي يطيب. ولا ديروا حتى كويس حتى لا بقى فيها داك الماء. داك الماء راه زوين اصلا، غادي نطحنوا به وغادي يبقى فيها ما يوقع ليها حتى شي حاجه. دابا غادي نديرها وغادي نقص عليها وغادي نخليها طيب. ودابا كيف ما كتشوفوا راني درت الطنيجره على النار وخليتها باش طيب. ودابا كيف ما شفتوا الماء راه قريب ينشف، راه قريبه توجد. وملي غادي توجد غادي نرجع معكم ان شاء الله باش غادي نبقى نكمل معكم الوصفه. بالنسبه للتيل المجفف والثوم راه طاب دابا. هانتوما راه طاب وخليتها حتى نشفات، ما بقات فيها حتى قطره الماء. كما قلت لكم في الاول، واخا يبقى فيها الماء ماشي مشكل، ولكن انا هي نشفات. ملي لقيتها نشفات صافي خليتها. دابا ان شاء الله غادي ندوز باش نطحنها. غادي نطحنها بهاد الطحانه اليدويه. هاد الطحانه اليدويه راه عندي متعدده الاستعمالات، كندير بها بزاف د الحوايج. غادي نخليها لكم ان شاء الله على القناه. داكشي اللي درتو بها غادي نخلي لكم ان شاء الله على الشاشه. وسمحوا لي بعض المرات كنقول لكم غنخلي لكم على الشاشه وما تنخليش، لان انا كنمونطي وكنلوح على القناه، ولكن بنتي هي اللي كتصايب ليا دوك التصاور فوق الشاشه. انا ما كنعرفش نصايبهم، بعض المرات كتكون مشغوله او في المدرسه ولا شي حاجه وما كنصايبهمش، سمحوا لي. ولكن من بعد عاد كنعاود نديرهم. دابا بالنسبه لهاد الثومه وهاد الشريحه او التيل المجفف كنديرهم مباشره لان بقشورهم، لانني غنطحنهم في الطحانه اليدويه ما غاديش يدوزوا القشور. ولا كنتو غطحنوهم في الطحان الكهربائي يمكن لكم تحيدوا القشور الثومه. دابا هانتوما طابت حتى تعسلات مزيان من التحت، ما بقى فيها حتى شي حاجه. غادي نطحنها دابا ان شاء الله.
دابا ملي كنكون كنطحن مع هي ناشفه وما فيهاش الماء ما كتذوبش، كتخرج بحال هكذا. كنبقى نحيدو شي معلقه على هاد الطريقه وكنحطو بحال هكا صافي، وكنكمل الطحين ديالي. كنرد هادو هنايا كما كتشوفوا معايا، ولا طحنتو في الطحال الكهربائي راه كيجي ساهل اسهل. دابا نستمر مع الطحنو كامل ونرجع معكم. ودابا كيف ما كتشوفوا معايا طحنت هذاك التين وهذا او الشريحه نتوما حتى كتولي بحال هكا على الشكل. ها هي نتوما والشريحه انا طحنتهم مزيان. دابا غادي نزيد ليهم زيت الزيتون تقريبا. هاد الخلطه غندير فيها 4 المعالق تاع زيت الزيتون. واخا تكون فيها الزيت كثيره ما تخافوش منها، الزيت راه زوينه وكتعالج. وما نسخنوش الزيت صافي غنكتفي بها هي هكا. غنبقى نخلطها حتى غتشرب هاد الزيت كامله. يعني اصلا ملي كتشرب الزيت ما كتبقاش قاصحه ديك التين او الشريحه. هانتوما راني خلطتها. دابا غنديرها في شي قريعه وغادي نخليها. وهكا دائما بالليل بالنسبه للناس اللي عندهم الكحه او كيعانيوا من الربو او كيضربهم البرد بزاف الزكام، يمكن ليهم يديروا ديك المعلقه يوميا بالليل او يديروها في الصباح قبل الفطور ويبقاو واحد المده عادي يفطروا. بحال مثلا الناس اللي كتنوض لصلاه الفجر تسخن ديك المعلقه تسخنوها شي حاجه شي كاسرونه صغيره وما تحرقوهاش. حاولوا تسخنوها ما تحرقوهاش وما تسخنش بزاف، غير واحد شويه غير باش ما تجيكمش بارده، لان هي غتكون دابا الجو بارد ما تستحملوش تاكلوها بارده. كنتمنى تجربوا هذه الوصفه المفيده للسعال والمرض الربو. حتى الربو راه كتصلح معاه مزيان لان الصدر كيسخن بهاد الثومه وهاد الشريحه. كنتمنى مره اخرى تجربوا هذه الوصفه وتنال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيو ليه مع الاصدقاء ديالكم والاقارب ودعموني باللايكات ديالكم. لا عندكم اي اسئله او استفسارات يمكن لكم تخليوها لي في التعاليق. شكرا والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.